أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لرأيته خاشعا متصدعا
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل
الأمثال نضربها للناس لعلهم يتذكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المتكبر هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البريء المصور له الأسماء الحسنى والله الخالق البريء المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها
قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها قد أفلح من زكيها الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها فكذبوه